الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل القرآن المبين يرفع به أقواما ويضع به آخرين، وبعث محمدا رسولا أمينا في الأميين فجعله معلم الأولين والآخرين وخاتم النبيين وسيد المرسلين، يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. فأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة العارفين والمخلصين والعلماء الربانيين، وأشهد أن سيدنا محمدا بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة فقام بأعمال النبوة خير قيام في العالمين. وأثنى الله تعالى عليه فقال: لعلك باقع نفسك ألا يكونوا مؤمنين. اللهم صل وسلم وبارك عليه صلوات زاكية وتسليمات عالية وبركات إلى يوم الدين، وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الذين رفعوا آيات الإسلام وأنار السنة بثلج اليقين وبلج الجبين، وعلى الفقهاء والمحدثين الذين حفظوا حريم الشريعة المحمدية عن تحريم الغالي وانتحال المبطلين وتهويل الجاهلين، ووسع مداركهم فجرت منها ينابيع العلم والحكمة وفقه الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وخير الأمور عوازمها وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. وإن الإسناد من الدين ولو الإسناد لقال من شاء ما شاء. وقال البصيري رحمه الله تعالى: إن هذا العلم دين فانظروا عمن تأخذون دينكم. وبعد، فقد حدثنا حضرة الأستاذ سماحة الشيخ الداعية الكبير سندنا ومولانا عبد الستار حفظه الله تعالى ورعاه ونفعنا بعلومه وفيوضه. وحدثكم أستاذ الأساتذة رئيس العلماء والمحدثين شيخ الحديث مولانا سليم الله خان الذي كشف له الباري عما في صحيح البخاري رحمه الله تعالى، وهو عن العلامة المجاهد شيخ الإسلام والمسلمين حسين أحمد المدني رحمه الله تعالى، عن العلامة المجاهد شيخ الهند محمود حسن رحمه الله تعالى، عن سيد العلماء الشيخ الإمام الرباني حجة الإسلام محمد قاسم النابلسي وفقيه النفس رشيد أحمد الجنبوري رحمه الله تعالى، وهما عن العلامة المحدث الشاه عبد الغني بن أبي سعيد المجددي الدهلوي ثم المدني رحمه الله تعالى، عن شيخ الإمام الشيخ المتبعي مسانيد أبي سليمان محمد إسحاق الدهلوي ثم المكي رحمه الله تعالى، عن جده أبي أمه الإمام الشيخ مرجع مسانيد عبد العزيز العمري الدهلوي رحمه الله تعالى، عن والده مركز الأسانيد في الهند ومسندها ولي الله أحمد بن عبد الرحيم العمري الدهلوي رحمه الله تعالى. قال: أخبرنا الشيخ أبو طاهر محمد بن إبراهيم بن الحسن الكردي الكوراني ثم المدني. قال: أخبرنا والد الشيخ أبو إسحاق شهاب الدين إبراهيم بن الحسن الكردي الكوراني ثم المدني. قال: قرأت على الشيخ أبي إسحاق صفي الدين أحمد بن يونس التجاري القشاشي المالكي ثم الشافعي. قال: أخبرنا أحمد بن علي بن عبد القدوس أبو المواهب الشمالي المصري بن محمد الأنصاري. قال: قرأت على الشيخ إمام الهمام الحافظ أبي قول شهاب الدين أحمد بن علي بن حزم الكناني العسقلاني صاحب فتح الباري. عن الشيخ سيد الدين إبراهيم بن أحمد بن عبد الواحد المخرج البعلي الشامي ثم القاهري. عن أبي العباس أحمد بن أبي طالب الحجاج المقرني ثم الصالحي. عن الشيخ أبي علي سراج الدين حسين بن مبارك الحنبلي الزبيدي ثم البغدادي الحنفي. عن الشيخ أبي الوقت عبد الأول بن عيسى بن شعيب السنزي الهروي. عن الشيخ أبي الحسن عبد الرحمن بن محمد بن مظفر بن داود الداودي. عن الشيخ أبي محمد عبد الله بن أحمد السرسي. عن الشيخ أبي عبد الله بن محمد بن يوسف بن بكر بن صالح بن بشر الكربي، وهو من أرشد تلامذة الإمام البخاري. عن مؤلف الجامع المسند الصحيح المختصر من أمور رسول الله صلى الله عليه وسلم وسنته وأيامه، الشيخ الإمام الهمام الحافظ الحجة أمير المؤمنين في الحديث أبي عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم الجعفي البخاري رحمه الله تعالى رحمة واسعة، ونفعنا بعلومكم وعلوم هؤلاء العلماء الربانيين آمين يا رب العالمين. أنه قال: باب قول الله: ونضع الموازين القسط ليوم القيامة، وأن أعمال بني آدم وقولهم يوزن.
المقسط وهو العادل، وأما القاسط فهو الجائر. وبه قال حدثنا أحمد بن إشكال قال حدثنا محمد بن فضيل بن عبادة بن القعقاع عن أبي زرعة عن أبي هريرة رضي الله عنه وعنهم قال قال النبي صلى الله عليه وسلم: كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان، سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم.